في مطرب اردني كثير معروف والمراهقين كثير متابعوه، اساء للدين الاسلامي، انت كشاب بهذا العمر شو رايك بالموضوع؟ انا بالنسبة لي كنت اتابع واحضر اغاني، بس هلا حاليا موقف لانه نحن ما بيهون علينا حدا يحكي عن الدين الاسلامي. طيب انت مع انك تتابع اغانيه، انت إيه. كنت تحب اغانيه وتحبه لهالشخص، إيه. هذا الشيء اللي اساء فيه للاسلام، شو صارت نظرتك له؟ يعني صار ما عاد قربت عليه وعملت له block وهيك. طيب ومع الايام ممكن تفك ال block ولا لا؟ لا. خلاص؟ ايه خلاص. طيب والدين الاسلامي انت برايك هو متعطل عليه؟ لا. اكيد لا. في اكثر من مليار مسلم، يعني ما وقفت على شخص واحد حكى عن الدين الاسلامي انه اذا هو كفر، يعني الناس طلعت، بالعكس هو اساء للدين، هلا الناس ما عاد حدا يحبه، فكر اذا هو كفر صار طيب. محبوب عند الناس. صحيح. ايه. ماشي، شكرا كثير، اسلموا. إيه.